ابويا قال لي اختار صحابك ما تمشيش غير الرجال، قال لي سيبك انت من الليال، الغربة مش لغير مكان، الغربة انك تعيش في وحدة وانت بتحاول تنام، يعني تبقى الدنيا واخدة منك اساس الفكر وراح. ابويا قال لي يا ابني الدنيا لو قرفك في عيشتك عدي فوق دماغها ودوس، قال لي خدها حكمة من ابوك يا جوز، الراحة يا ابني راحة البال عمرها ما كانت بالفلوس، كان كلامه ليا دايما نفسي اشوفك يا ابني راسي، وسيبك من عادة النواسي، دي العيون بصاصة يا ابني وليها علة، والكلام طالما من ابوك يبقى مش محتاج ادلك. ابويا قال لي سبتلك ورثك رجوله وشهامه وبزرني في المنام، سبتك انت تكون مكاني لامك واخواتك البنات، حطهم في عينيك لجوه، وعلى مصري لما يشوفوك يقولوا هو لسه عايش لسه عايش عن العين البلد.